السلام عليكم، ازيك يا جماعه؟ عاملين ايه؟ كويسين. النهارده معانا التجربه دي، عربيه بتدوس على حاجات وبتدمرها. يلا خليكم تابع معايا. ايه ده بقى بتاع سلوفان ده ولا ايه؟ ده دورة، بس ده دورة طبعا. مش على فكره ده، مش شكله، مش من دورة، مش دورة حقيقي، شكله اصطناعي باين عليه. بس مش حرام عليه ده؟ انا لو شفت صاحب العربية دي هدغدغه. ده بدوس عليك كذا مرة ولا ايه؟ ايه ده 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 ايه ده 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 هي فاضية ولا ايه؟ ايوه التصوير البطيء بقى. حاجات الصناعية. ولا اكل لم يكن. ايه ده ده بقى؟ ايوه، ما بسيبش فرفوته لما بدمرها يا جماعه والله. لا بتحصل كتير دي، ومتوش عليها كتير. يا عم والله بنوز من عليها كتير. خلاص. لا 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 يا عم، يخليك يجيب لنا الفاره دي. يا عم عندناش فاره. اتوبيس مش ده كان شبه الاتوبيس اللي انت كان عندك قبل كده؟ دغدغ. انا شفت صبعه، ماكش مقصر من الصبعه. لا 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 عيدها تاني. ايوه، خلينا نركز في الكوتش شوية، اشوف نوع العربية دي ايه. تصوير بطيء بقى. اوبا، مرة بيبسي ومنتوس ومرة بيبسي وبتاع. عايز اركز في نوع ام العربية دي. تصوير بطيء بقى. وكده يبقى خلصنا الفيديو النهارده يا جماعه. يلا تشوفوا، اشترك في القناه وتفعيل زر الجرس. يلا طبعا انتوا مملكتي وكل حاجه عندي. يلا بقى، بس حاجه. سلام.